عايز ايه يا ساوسة؟ تاني يا سوسن؟ تاني؟ واحنا مش كنا قفلنا الكلام في الموضوع ده؟ سوسن انت ما بتخلفيش. وايه هو الامل ان شاء الله؟ مية وخمسين ايه؟ 1000 جنيه؟ سوسن ما انت عارفة مرتبي كام؟ انا باخد 3000 جنيه يا سوسن، وانت مرتبك مش بيكفيك لاخر الشهر، هنجيب المبلغ ده منين؟ ما كفاية بقى يا سوسن، كفاية أرجوكي.